السلام عليكم ورحمة الله. نشرح هذا اليوم طريقة عمل موقع إلكتروني باستخدام الفوتوشوب. يعني كم راح يصير الموقع كما بالصورة. طبعا هذا فد شي كلش مبسط، فراح نشرح بالخطوات. أول شي تاخذ القياس اللي هو 1600 في 1600 في 1200. هاي الأبعاد مالت الصفحة. بعدين مثلا تاخذ خلفية معينة، تنها خلفية كبرها وصغرها من خلال الفيو، قائمة الفيو كبرها وصغرها. أيضا أكو هنا هاي الجريد اللي تقسم الصفحة إلى خطوط حتى تقدر. نقوم بكتابة الهيدر from about كما واضح فوق يعني. نضع تسمية، نسميه نحط فولدر ونضع تسمية نسميه هيدر، يعني اللي يمثل هاي المنيو. سوف نقوم بتغيير الخلفية، يعني بدل هاي الخلفية راح نختار خلفية أخرى مشان هاي الخلفية، راح نغيرها مكان هاي الخلفية الوردية تصير هاي الخلفية باك جراوند يعني. طبعا حتى تتحكم بخلفية الصورة تضغط كنترول وزائد حرف تي، فتقدر انه تصعد يعني تتحكم بحجم الصورة تصغيرها وتكبيرها كنترول وتي.
سوف نقوم بعمل مربع ونضع فيه صورة مثلا لأحد المنتوجات، ونضع فيها أيضا السعر، سواء ريكتانجل موجودة. راح نبحث عن صورة نضعها في هذا المكان كما شاهدون. الآن نضع تكست ونكتب به مثلا سعر، نتحكم به كما تشاهدون. نقوم بعمل كنترول سي، ننسخ نفس الشكل المربع كما تلاحظ، وأيضا نضيف صورة أخرى، ونضيف مثلا سعر معين بنفس الطريقة السابقة.
نقوم بعمل شكل بيضاوي ونكتب بيتكس. طبعا كما تلاحظون يعني أنا مسوي التصاميم كلها بصورة يعني بسيطة جدا سهلة للمبتدئين بتعلم الفوتوشوب، وأيضا يعني ما راعيت به الناحية الجمالية، وإنما مجرد يعني أبسط ما يكون حتى أي واحد يقدر يسوي هذه الأشياء ويطور نفسه تدريجيا بالفوتوشوب. هنبقى إن شاء الله بالدروس القادمة نشوف شغلات احترافية وأمور أخرى. لأن أنا بس قاعد نسوي ترتيب بالنسبة للتسلسل بالتاكس ونرتبها بصورة يعني مجلدات حتى يسهل التتبع. نعمل سيف للصفحة، نحفظها كصفحة ويب.